السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلكم، محل اثاث الثقه. اثاث الثقة كيما عودتكم toujours تجيكم بجديد. اليوم كيما قلنا لكم كنتو تحوسوا على بزاف الصوالح، اليوم راح ندير لكم un bon article. قبل ما نبداو لكم في les articles راح نقول لكم عليهم، ماذا بكم الكمامه، الكمامة راه كيما يقول لك اجباريه في هذه اللحظة، وان شاء الله ربي يرفع علينا هذا الوباء. ما عليا غير نقول صحاب les abonnés تاعنا، متابعين الاوفياء لمحلات اثاث الثقة ولا لقناه اثاث الثقه، بارك الله فيكم على les j'aime، بارك الله فيكم، toujours راكم في ال partage و abonnés، رانا معاكم toujours في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. اللي رانا متواجدين toujours في ولاية تيبازا، جوز القليعه، بجوار مخبر تحاليل الدم. اثاث الثقة نحن الاصل والباقي تقليد. اليوم راح نوريكم les garde-robes، الناس اللي حوست على ال garde-robe رانا هنايا، راهي كاينه plusieurs modèles، plusieurs كامل في le bois hêtre، les garde-robes اللي متواجدين في le deuxième showroom تاع اثاث الثقه. نبدا لكم بال garde-robe الاولى اللي هي deux portes، شابه شابه بزاف خاوتي، شابه بزاف كيما راكم تشوفوا. هاو ال garde-robe deux portes اللي كنتو تحوسوا عليها، اللي مخدومة في le bois hêtre، ال métrage تاعها متر وعشرين، 25، 30 maximum، حاجة شابه bien finie. شوف وحده، زوج، ثلاثة، وفيها هنا un tiroir تخبي فيها صوالحك كيما راكم تشوفوا، ومن فيها un dressing اللي مخدومة كيما قلت لكم بالخشب بزاف، la couleur blanche. اللي حاب يفرح البنيتات يدير لهم هكذا ويزيد لهم un lit و table de nuit، السلام عليكم، تولي عندكم un petit chambre à coucher تاع الاولاد. نزيدو نروحو نشوفو deuxième garde-robe اللي مخدومة toujours في الخشب الزان، كيما قلت لكم كامل ما عندناش في ال bois rouge، مخدومين كامل بالخشب الزان. شو la finition تاعها، un design في الباب كيما راكم تشوفوا هنا، miroir fumé كحلة، la finition تاعها راهي باينة حاجة خشينه خوتي. شوف un dressing وين تعلقوا القش، دفة plus دفة و tiroir وين تخبوا صوالحكم، خدومه كامل بال multipli داخل، حاجة خشينه و bien finie كيما راكم تشوفوا. منا فيها ربع دفات، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، والخامسة من تحت كيما راكم تشوفوا. السعر تاعهم كامل من 88، 8 تاع deux portes، 8 ملايين و800. باش يكون على بالكم هذه ب 88 وهذه ب 88، وعندنا ثاني troisième garde-robe بصح kit complet. تبعوني خوتي، un kit complet فيه le bureau وفيه la garde-robe وفيه table de nuit وفيه le lit، un chambre d'enfant complet. السعر تاعها اللي راهو ب 12 مليون و800، bien sûr فيه مساعدة، حاجة شابه. la finition كيما راكم تشوفوا فيها، la finition باهيه بزاف، باهيه بزاف بزاف. ها la finition، زيد عندكم واحدة، زوج، ثلاثة، والرابعة من تحت تخبوا فيها صوالحكم، اللي السعر تاعها 12 مليون 800 وفيها مساعدة. نروحوا la couleur blanche، حاجة شابه خوتي، trois portes، للسعر تاعها راهو 9 ملايين و800، 9 ملايين و800، les trois portes كامل ب 9 ملايين و800. bois hêtre، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، والخامسة من تحت. ثلاث بيبان منزلقة toujours عندنا كامل. هنا درنا لكم miroir، الانسان يقدر كيما نقولوا البنات ولا الولاد يقدروا يشوفوا رواحتهم هنا. bien sûr un dressing وين تعلقوا القش في الجيون، خشينه طويلة الله يبارك ترفد حاله، plus un tiroir من تحتها وطاجيره من الفوق، دفة من الفوق. من côté droite كيما راكم تشوفوا اربع دفات، واحدة، زوج، ثلاثة، اربعة. هذه ال métrage تاعها فيها 2 متر 30، 2 متر و30، شابه بزاف خوتي. السعر تاعها اللي راهو في المتناول في le bois hêtre 9 ملايين و800، 9 ملايين و800. bien sûr التوصيل مجاني، انا قلنا لكم ال deux portes ب 8 ملايين و800 وال trois portes ب 9 ملايين و800 والتوصيل مجاني. هاي اللي ثاني un kit complet chambre d'enfant، بعد ما وريتكم الاولى هاي ال deuxième chambre d'enfant، فيها بيرو، فيها table de nuit كيما راكم تشوفوا اللي راهو من فوق table de nuit، le lit تاعها هاو table de nuit وهاو le lit تاعها. Un kit complet اللي السعر تاعو 12 مليون 800. ها. هاي la finition كما راكم تشوفوا في محلكم اثاث ثقه، toujours السعر والجودة والتوصيل مجاني لجميع الولايات. عندكم trois كما يقول لك من trois، ثلاث دفات، واحده، زوج، ثلاثه، والرابعة تخبي من تحتها. فيها design هنا ب la pierre، بالحجره. دير هنايا miroir fumé، كما قلنا لكم خشب زان. نزيد نوريكم deux portes واحدة اخرى les simples، باهيه، شابه و bien finies. لكم هنا deux miroirs صغار، design هنايا l'incision هنا كامل كما راكم تشوفوا هنايا. هاي les côtés droit تاعها، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، وتخبي صوالحك كامل، ترفد الغش. chambre d'enfant شابة، شابة بزاف خوتي. ها كما راكم تشوفوا ثاني هنا dressing، دفة ونتخبوا فيها صوالح، وفيها toujours كما يقول لك les garde-robes كامل فيهم les tiroirs multiplis، حاجة شابه بالخشب الزان. نزيدو نروحو نشوفو ال simple en bois كامل. درنا لكم غير هنا design بال fumé، l'incision هنا flammé ثاني، شابه، شابه بزاف كما راكم تشوفوا. هاي la finition فيها واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، وال tiroir من تحت plus عالية على الأرض، pied gazelle، pied gazelle، un dressing doublé. حنا كي نقولوا doublé، double طاجيرات plus un dressing وين تخبي القش، وين تعلقوا كامل les vestes ولا les robes تاعكم. حاجة ما شاء الله، حاجة باهيه و bien finie. السعر تاعهم كما قلنا لكم ونذكركم 8 مليون 800. عندنا rangée واحد اخر. نبدا لكم بهذا الموديل اللي فيه هنايا في البيبان miroir fumé، deux miroirs fumés plus un glace au complet، miroir كامل، trois portes، 2 متر 30، حاجة شابه. شوف la finition داخل خوتي، خشب بزاف. السعر تاعها هذه ما تلقاوهاش بالسعر، ونزيدو نساعدو خوتنا ونوصلوها لعين المكان. حاب يقول 58 ولايه، التوصيل مجاني. اللي التحقوا بينا كامل يبارطاجيونا le vidéo هذا، خليه يزيد يوصل للعالمية بفضل الله عز وجل وبفضل كامل les clients المتابعين الاوفياء تاعنا. عندكم هنايا دفة في الوسط، وعندكم dressing وين تعلقوا القش، حاجة bien finie خوتي، و tiroir من تحت. côté droit تاعها كيف كيف كيما راكم تشوفوا. هاي la finition، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، والخامسة من تحت تخبوا فيها صوالحكم. la finition شابة، شابة بزاف. السعر تاعها راه 9 ملايين في المية بالمساعدة. عندنا petit garde-robe في ال hêtre toujours، متر وعشرين تاع ذيك خوتي. هاي la finition، هاي la finition، هاي la finition، هاي la finition كيما راكم تشوفوا. فيها هنايا ثلاث دفات تخبوا فيها قش ولاد صغار، deux miroirs هنايا. درنا لكم كيما يقول لك la finition هنايا كامل décoré بال ovale. هاي لك la finition ثاني من الفوق toujours ثاني bien fini، خشب بزاف. عندكم هنايا دفة plus dressing plus tiroir. زيد عندنا هنا trois portes كيما ورينا لكم ال marron، هاي اللي خدتها في ال blanc. les deux modèles يتشابهوا، زوج les fumés هنايا في ال noir. la finition عندك هنايا miroir كيما يقولوا هنا glacé، حاجة شابه. وعندكم واحده، زوج، ثلاثه، اربعه، والخمسة من تحت، côté droite ولا côté gauche. السعر تاعها اللي راهو ب 9 ملايين و800، حاجة شابه و bien bien finie. نزيدو نروحو واحدة اخرى في ال trois portes، في ال trois portes حاجة شابه. نبداكم بال milieu اللي فيه dressing وتعلق دفة، وعندك دفة من تحتها miroir كبيرة كامل الانسان يقدر يشوف فيها روحو. درنا لكم هنا deux miroirs fumés style damas، شابه، شابه بزاف. عندكم واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، والخامسة من تحت، côté droite و côté gauche. toujours السعر تاعها 9 ملايين في المية وتوصيل مجاني. نختم عليكم بهذا la garde-robe البيضاء وال marron الصغار، deux portes فيها finition شابه لداخل خوتي. كيما يقول لك c'est un dressing complet fini. شو la finition، la couleur شحال شابه. السعر تاعها 8 ملايين و800 والتوصيل مجاني والمساعدة كاين من محلكم. محل اثاث الثقه. نزيدو نروحو لهذه ال garde-robe الاخرى marron، هاي la finition multipli داخل، حاجة خشينه. ما عليكم غير كيما يقولوا تجو تزورونا في المحل، راح تشوفوا السلعة ولا نبعثوها للدار وتخلص الدار يا عمار. رانا في محلكم محل اثاث الثقه. dressing تاعها شابه شابه، شوفوا la finition، شوفوا la finition. كيما يقول لك السلعة هي اللي تبيع روحها، ماشي احنا اللي نبيعوها، احنا الا سبه. وهذه كامل من فضل الله عز وجل، فضل كامل اللي راهم واقفين على المحل هذا. ما علينا غير نقول لكم بارك الله فيكم في المتابعه، كثرونا من الاشتراك، بارطاجيونا la vidéo، طلعونا كما يقول لك le maximum، بعثوها خلوا la famille كامل يشوفوه. ما علينا غير نقول لكم بارك الله فيكم. الكمامة ثم الكمامة واخر الكلام، سلام.